السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمناوكم تكونوا في احسن الاحوال. المهم الخوت، هذا الفيديو هذا ان شاء الله، هذا الفيديو غادي نتكلموا على الطريقه ديال الاستنبات، وغادي نوري لكم كيفاش تقدروا تستنبتوا الحبوب والطيور ديالكم. طريقه سهله. المهم الخوت، ما تنساوش دعمونا وديروا ابوني، وديروا لايك وشي كومونتيرات زوينين الدراري، شجعونا. المهم الخوت، بقاو معنا نوريكم الطريقه ديال الاستنبات كيفاش كتتم. المهم الخوت، بالنسبه للاستنبات كتحتاج اي حبوب بغيتي تستنبتهم تقدر تستنبتهم. بحال دابا هنا كاينه فرينه وكاين الزرع. اول حاجه الخوت، قبل ما تستنبت اي حبوب، اول حاجه الخوت هي غادي تشد غربال بحال هكا، تغربلهم مزيان باش يتحيد الحجر والتراب اللي كيكون في الحبوب. المهم الخوت، ها نتوما كتشوفوا شحال تاع الزبل، ها نتوما كتشوفوا الخوت. بالنسبه لهذا الشيء كامل خاصو يتحيد. الخوت نزيدوا ليه شويه ديال العدس، بعدا الخوت كنحتاجو اناء بحال هكا عامر بالماء، تعمر شويه بالماء. كتشد دوك الحبوب اللي غربلتي ونقيتيهم، كتشدهم كتخويهم. بعدا الخوت كتعاود تخلط مزيان، حاول تخلط بيدك مزيان. طريقه سهله الدراري، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. نصفيو هاد الماء ونعاودو نرجعو. المهم كتغسل 3 المرات 4 المرات، كتصفيه مزيان، كتعاود عاوتاني تخوي الماء. تعاود تعمر ماء نقي. بالنسبه للدراري اللي ما كيغربلوش الحبوب حيت كتكون فيهم التراب بزاف، اللي ما كيغربلوش خاصهم يغسلوا 3 المرات 4 المرات. بالنسبه لي انا دابا غربلت ديك الغبار اللي كاينه راه حيدتها. كنت يمكن تغسلوها 2 مرات ولا 3 كافيه. المهم الخوت، من بعد ما غسلنا الحبوب ديالنا، ها نتوما كي كتشوفوا معنا. المهم الخوت، حنا غسلنا الحبوب ديالنا مزيان، كتخليهم، كتعاود تخوي الماء، كتخلي الحبوب ديالك بحال مثلا بيتقدموا للفراخ من بعد 2 أو 3 ايام، حيت هو كيحتاج 2 أو 3 ايام يلاه كيستنبت. بحال دابا كتعمرو بالماء بحال هكا، كتخليه يبات ليله وحده. فاش كيبات ليله وحده الغد ليه غنوريكم الطريقه كيفاش كتبقى غادي معاه درجه بدرجه حتى كيستنبت، وغنوريكم الطريقه في الاخير الخوت. المهم من بعد الخوت، فاش بات ليله كامله وهو في الماء، كتشدو كتصفي داك الماء، كتحيدو. من بعدها كتجيب بلاطو وكتفرش عليه زيت. المهم غنوريكم الطريقه دابا الخوت كيفاش. بلاطو الخوت بحال هكا كيكون مفرش عليه زيف بحال كما هكا. كتشد الحبوب ديالك كتفرشهم. ديالنا كيفاش جاو، كتشد شي توب اخر، كتفرشو بحال هكا كي كتشوفوا. الاحسن شي توب يكون الخوت يكون كيمص، كيشرب الماء، ما يكونش شي توب خفيف ولا ملس، يكون توب ديال الخياطه ماشي ديال الخيط يكون كيشرب الماء. المهم الخوت، وكتبداو كتاخدوا رشاشه بحال هادي، نتوما كي كتشوفوا كتاخدوا رشاشه بحال هادي
الملح وترشوا عليه. هانتوما الطريقة الخوت، طريقة ساهلة، تبداو ترشوا عليه مزيان حتى تشوفوا الثوب كاملو فزق. ترشوا عليه مزيان. الخوت على حسب الجو كيفاش داير، الا كانت شويه الحراره رش مزيان، ومن بعد 3 سوايع ولا 4 سوايع عاود جي ورش. المهم وقت ما شفتي الثوب ديالك بدا كينشف تجي تعاود ترش. صافي الخوت، هذه هي الطريقه. المهم الخوت من بعد النتيجه غتشوفوا النتيجه ان شاء الله كيفاش غادي تخرج. المهم الخوت كي كتشوفوا معنا من بعد ما استنبتنا الحبوب اللي استنبتنا. المهم الخوت هانتوما كتشوفوا تبارك الله داكشي جا ما شاء الله. المهم الخوت دابا بقاو معنا غادي نقدموا هاد الحبوب هادو للطيور ديالنا ما شاء الله هانتوما كي كتشوفوا. المهم الخوت دابا نقدموه للطيور ديالنا. المهم الخوت كي كتشوفوا هانتوما حبوب مستنبته هما الفريخات راه كياكلوها. المهم الخوت مره الانسان يطلع في الطويرات ديالو ميبقاش بارك عليهم غير الحبوب بوحدهم. هانتوما الخوت كتشوفوا كي كتشوفوا معنا الاستنبات ديال الحلبه مستنبته. المهم هكا الخوت كتكون كي كتشوفوا هانتوما كتشوفوا ما شاء الله. بالنسبه للحلبه مستنبته حاولوا الخوت ما تقدموهاش الكوبلات اللي عندهم الفريخات ولا اللي مبيضين. من الاحسن الخوت تفاداو ما تقدموش ليهم الحلبه مستنبته. المهم الخوت هنا يتسالى الفيديو ديالنا، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. المهم الخوت حاولوا دعمونا، ديروا ابوني، ديروا لايك، الناس جداد ديروا ابوني وديروا لي لايك ولي كومونتير زوينه. السلام عليكم.